السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شخباركم؟ هانيين؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى يا ربي نلقاكم هاد لا فيديو في احسن الاحوال وفي صحه جيده ان شاء الله. هنا البنات راني جيت هكا غنصاوب واحد الدجاجه محمره هكا بالتغميره، الدجاج ديالنا ديال زمان، الدجاج بالتغميره وداك الشيء. وقلت هكا نشارك معكم الطريقه ديالي كيفاش كندير له. هنا البنات راني خديت الدجاجه ديالي وغسلتها ورقتها بالحامض والملحه والسكينجبير، وخليتها واحد ساعه المكانه حتى ترقدات لي مزيان. ومن بعد شللتها، ومنين شللتها خليتها تسقطرات مزيان، وخديت هنا غادي نشرملها. غادي نشارك معكم هنا الشرموله كنحتاج لها البنات القزبر والمعدنوس والثومه مدقوقين مع شويه ديال الملحه، وكنحتاج لها بصله محكوكه، وكنحتاج ليها معلقه ديال العطريه ديال الدجاج، شويه ديال الملحه، شويه ديال القرفه، نص معلقه ديال السكينجبير، شويه ديال الخرقوم، شويه ديال الابزار، وضويمه ديال زعفران شعره. الا عندكم البنات نتوما زعفران شعره هذا ديروه مع شويه ديال الماء، رقدوه وخدموا به. انا ما عنديش، غادي نخدم بزعفران شعره. صافي هنا البنات راني خديت ديك البصيله المحكوكه وديك القزبر والمعدنوس، زدت عليهم معلقه ديال السمن كبيره عامره، وزدت عليهم ديك الوسطاني ديال نص حامضه، وغادي نزيد عليهم العطريه. الزيت ما ديروهش البنات دابا، الزيت كيبقى هو الاخر، لان الا درتو الزيت ما غاديش الدجاج يشرب لكم ديك الشرموله. وصافي دابا غادي نزيد نص كاس ديال الماء. المهم الماء على حساب ديك الشرموله ديالكم، غير باش تطلقوا ديك الشرموله وداك الشيء. وخذوا الدجاجه البنات ديالكم وتكوها، منين تكونوا بعدا كترقدوها في الاول تكوها مزيان بشي فرشيطه اولا بشي موس، تكوها باش منين تكون مرقده في ديك الحامض وديك الخل وداك الشيء تشرب داك الشيء، ما يبقاش فيها ديك الزفوره. نتوما عارفين ان الدجاج كيكون هكا مزفر، باش ما تبقاش فيه ديك الزفوره. ومنين شلوه مزيان، وعاود باش منين تشرملوه ديك التكات اللي تاكين غتدخل فيهم ديك العطريه خلاص. المهم انا هنا راني كنشرمل الدجاجه البنات، انا عندي هنا الدجاجه شويه كبيره. نتوما الا كان هكا الدجاج غير متوسط من الافضل، الدجاج كبير شويه كيمحنكم هكا في الطياب وما كيبقاش شاد الفورمه مزيان وداك الشيء، من الاحسن يكون الدجاج غير متوسط. المهم ومنين تكونوا تشرملوا الدجاجه ديروا فحال هاد الخدمه اللي كندير انا البنات، هزوا الجلده وحشيو الشرموله لداخل ما بين الجلده وما بين الصدر ديال الدجاج، باش باش الدجاج ديالكم يتشرب ديك الصدر، يتشرب ديك العطريه. صافي هنا البنات راني غادي نشرمل الدجاجه مزيان، ومن بعد ما غادي نشرملها راني موجده الكبيدات والقنيصات والشعريه ديال الارز. صافي البنات هنايا دابا راه غادي ناخذ ديك الشعريه ديال الروز. انا استعملت غير ديك الباكيه الصغيره، خديت منها غير مرصو واحد، هي كيكونوا فيها جوج، انا خديت غير واحد. راني رقدته مع بالماء طايب الماء غليان، ورقدتها غير واحد هكا 5 دقائق حتى طلقت لي، وقطعتها سقطرتها بعدا مزيان من داك الماء، سقطروها مزيان البنات من ديك الماء وقطعتها بالمقص. وراني زدت عليها هنايا دابا معلقه صغيره د الهريسه كتبقى اختياريه البنات، اللي ما بغاتش ديرها ما ديرهاش، ولكن راه ما كتجيش حاره. انا وليداتي صغار كلاو ما كتجيش نهائيا نسمه ديال الحرور، غير كتعطيها ديك الحموضه وديك البنه زوينه وصافي. وزدت عليها الزيتون خضر مقطع، غير شويه ديال الزيتون. صافي هادشي اللي غادي ندير انا في العماره. بغيتو نتوما تضيفوا لي شامبينيو، بغيتو تضيفوا بزاف ديال الحويجات هكا ضيفوهم، انا ما ضفتش داك الشيء. صافي ودابا غادي ناخذ الدجاجه وغادي نعمرها مزيان بديك الشعريه اللي فيها الزيتون وهذا، وغادي نزيد عليها شويه سمحوا لي، غادي نزيد عليها شويه ديال ديك العطريه اللي بقات لي اللي طلقات لي من الدجاجه. صافي وغادي نعمرها. والدجاجه البنات عرفتي صدقوني البنات والله الا بغيتو الدجاج ديالكم يجيكم زوين ويجيكم ناجح، رقدوه قبل، ما ديروش داك الدجاج تجيبوه دغيا طيبوه، ما كيجيش البنات زوين، لان نتوما عارفين الدجاج هكا مزفر وكتجي فيه ديك النسمه قبيحه. شرملوا الدجاج ديالكم على تيساع، شتي ولو تخليوه ما عرف شحال في الفريغو راه بالعكس عاد ما كيزيد يولي زوين. صافي وخليوه في الكونجيل، منين تبغيو تستعملوه غير جبدوه خليوه يديكونجلا وعمروه. العماره ما ديروهالوش، ديروه غير هكا مشرمل وصافي. صافي وديك الساعه عمروه وديروه يطيب. انا راني شرملته غير بليله قبل وطيبته،
وعندي دجاجه كبيره البنات، ما عنديش انا دجاج صغير. وهكاك جات الدجاجه، اش غنقول لكم، وحق الله يا البنات صدقوني الا ما جات رائعه، وجات عرفتي مدغمره واحد المذاق ما نقول لكمش فيها. جات بحال ديال العراسات تبارك الله ما شاء الله، لانها الطريقه انا كانت عطاتها لي واحد السيده تبارك الله عليها، كطيب في الفراح وفي داك الشيء وكدير الكاطو. هذا هي اللي عطاتني هاد الطريقه. عرفتي كيجي الدجاج يا البنات معسل، والله الا بحال كتاكلوا ولو غير هكا غير دجاجه، كيجي بحال كتاكلوا ديال العراسات. دابا البنات انا راه طابت لي الدجاجه ديالي صافي، خديتها درت هكا زليفه، درت فيها معلقه ديال لا موطارد ومعلقه ديال الزبده، ودرت شويه ديال الهريسه. الهريسه البنات كتبقى اختياريه، ولكن راه كيديروها هكا في الدجاج ديال الفراحات وداك الشيء، راه عليها كتلقاو الدجاج كيجي محمر، وهذا راه كيديروا الهريسه. المهم انا راه غادي ندهن الدجاجه ديالي وغنديرها غير في الفران، ما غنقليهاش الزيت، لان انا دايرها بالليل وهذا ما بغيتهاش تجيني مدومه، غنديرها غير في الفران تجي ناشفه. وهنا راه كنوريكم البنات المريقه كيفاش جات مخطره يا البنات، جات خاتره وجات عرفتي غزاله. دابا غادي نزيد ليها، غندير الدجاجه في الفران باش تحمر، وغناخذ ديك المريقه غنزيد لها 2 معالق ديال سنيده. هذيك 2 معالق ديال سنيده البنات هي اللي كتعطينا ديك المريقه خاتره ومعلكه. راه كيديروا في الفراحات هاد القضيه هذه، دائما في الفراحات كيديروا ديك 2 معالق السنيده باش كتجيهم المريقه خاتره. دابا من بعد ما صافي خرجت الدجاجه ديالي من الفران، هانتوما شوفوا كيفاش كتجي، راه كتجي البنات محمره. الا بغيتو الدجاج يجيكم هكا محمر، والله الا ديروا له ديك شويه د الهريسه راه ما كيجيش حار. رانا واخا وليداتي ما كيبغيوش هكا، وعندي ولدي الصغير ما كيبغيش الحار، راه ما كيجيش فيه نهائيا سماد الحرور. دابا صافي غادي نزينها. هنا انا كنزينها بالبيض ديال السمان وبشويه ديال هكا مورسو ديال الفرماج احمر ومورسو ديال الكاشير صافي. وكنديرها في دوك العويدات، ولا ما عندكمش دوك العويدات ديروا غير دوك العويدات السنان ولا اللي بغيتو، ولا ما تزينوش هكا كيبقى لكم التزيين اختياري. بغيتو تفرشوا له غير الخاص وتحطوا الدجاجه هكا ديالكم وديروا ديك المريقه في الطبيصلات بغيتو. انا هكا درتها غير بالجناب، لان ما بغيتش، لان كما قلت لكم دايرها بالليل ما بغيتش يجيني هكا ثقيل. درت غير في الجنيبات وداكشي، وخليت الدجاج ناشف من الفوق. هانتوما كيف ما كتشوفوا البنات المريقه، شفتوا كيفاش جات كتجي غزاله يا البنات. والله عرفتوا يكون هكا جاي عندكم، يكون جاي عندكم هكا شي ضيف او لا، المهم ولا لوليداتكم ولا هكا، وديروا هاي البنات هاد الطريقه اللي عطيتكم، تبعوا بالضبط المقادير اللي عطيتكم وتتبعوا الطريقه. كنحلف لكم يا البنات ان غادي يجيكم هاد الطبق هذا رائع، ما غتشبعوش منه، وغتجيكم المريقه غزاله. هانتوما كيف ما كتشوفوا انا ما درتش فوق الدجاجه المريقه، باش هكا اللي بغى الدجاج ناشف غياخدو الدجاج ناشف، بغى المريقه راه غادي يدوز للمريقه صافي. وغادي نزينو هكا بشويه ديال اللوز والبيض ديال السمان هكا في هذا صافي. هذا هو التزيين اللي غادي ندير له. هانتوما البنات شوفوا كيفاش جات كتجي ديك المريقه غزاله يا البنات. والله هذا هو الطبق ديالنا ديال الدجاج حبيباتي، من بعد ما كيوجد كيجي على هذا الشكل. انا زينته بدوك العويدات، قاديت فيهم الكاشير، طريف د الكاشير وطريف د الفرomاج وبيضه ديال السمان، وخلاص درت له اللوز في الجنيب ديال الطبسيل، وقاديت فيه ديك البيضات. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيجي على هذا الشكل، راه كيجي غزال البنات والله الا كيجي زوين، والمريقه كتجي مدغمره والدجاج كيجي طايب، عرفتي كيجي من داك الشيء الرفيع. وهذيك العماره اللي عمرتها لداخل راه عرفتي كتجي غزاله، كتجي لذيذه بديك الهريسه اللي درنا فيها وديك الزيتون وداك الشيء، كتجي من داك الشيء. وهانتوما كيف ما كتشوفوا المرقه راه كتجي واقفه وكتجي ملبيه. نتمنى ان هذا الطبق ديال اليوم يعجبكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش من لي لايك ديالكم وتابوناو في القناه. بالنسبه للاخوات الجداد اللي عاد التحقوا بينا باش يبقى ان شاء الله يوصلكم كل جديد. يلا البنات خليتكم على خير، حتى الفيديو اخر ووصفه اخرى ان شاء الله. يلا بسلامه عليكم.